ايا في بالكم كان تاخذوا باجيت بيتا وتقصوها بالطريقة هذه كيما سليطه البلانكيت، وتاخذوا اي طبق عندكم يدخل ال four، تدهنوه بالزيت وترسفوا فيه الخبز. في صحفه اخرى خذيت شوية معدنوس وبصل وقصيتهم، تنجموا تذبلوهم، باش نزيدهم شوية زيتون، تن ومغرفه نتاع هريسه. تنجموا تعوضوا التن بالدجاج وتنجموا تزيدوا اي نوع نتاع جبن تحبوا عليه انتوما. في صحفة أخرى ناخذ ثلاثة كعبات نتاع عظم، نركضوهم بالباهي، نزيدهم كاس نتاع حليب، نفوحهم شوية ملح وفلفل أكحل، ونخلطوا ال mélange الكل مع بعضه ونصبوه فوق الخبز. شخشخوا الخبز بالقدا، ما تخليوه شايح، وندخلوها لل four من 15 ل 20 دقيقة. المهم تحمار بالباهي وتولي تتقرمش باش تجيكم بنينة. من بعد نخرجها، نشخشخها بالموتزاريلا، وتنجموا تحطوا اي نوع نتاع جبن زاده كيف كيف تحبوا عليه انتوما. شخشخوها بالباهي، رجعوها لل four لين يذوب الجبن، وهكا تتحصلوا على اسهل plat صيافي مشخشخ ساهل ماهل يعمل الكيف، وخاصة بنينه، ما تاخذش منكم برشا وقت، ونستغلوا الخبز البايت في بلاصة نطيشوه.